دكتور ناخد اخر محاضره معانا في الميد. تمام، اللي هو الاوسكالتيشن بتاع الابدومن. تمام، نبدا كده. بدا بانترودكشن، مقدمه. بيقول لك ايه في الانترودكشن؟ قال لك قال لك بسبب امراض الجي اي تي، تمام، تيجي زيارات كتير خالص للهوسبيتال والعيادات. تمام. قال لك ان الفيزيكال اكزامينيشن بتاع الابدومن، اللي هو فحص الابدومن، قال لك ده مهم جدا. هي الصفحه دي مقدمه يعني مش مهمه جوه، بس هنترجمها وخلاص. تمام، قال لك دي مهمه جدا. ليه؟ عشان تشخص المرض بتاع جي اي تي. تمام، عشان تشخص المرض بتاع جي اي تي. وكمان قال لك ممكن يشخص لك امراض كارديوفاسكولار ويورينري وسيستم. فقال لك فحص البطن ده مهم ليه؟ لفحص امراض اذا كان جي اي تي او كارديوفاسكولار او يورينري او اذر سيستم. تمام، الفيزيكال اكزامينيشن في الجنرال، في العموم. تمام، قال لك ايه مهم؟ ليه يا عم مهم الاكزامينشن ده؟ ليه مهم؟ تمام، قال لك بيعمل علاقه بين الدكتور والمريض. تمام، بيخليك كمان توصل لتشخيص مبدئي. تمام، التشخيص فيها مبدئي. وبيقول لك كمان الفحص بتاع الجي اي تي ده المبدئي اللي احنا بنعمله في الاول، الجنرال اكزامينشن ده، بيقول لك كمان ايه التحاليل اللي انت محتاج تعملها. وبيقول لك الحاله دي مستعجله يعني خطر ولا مش خطر، ولا حاله عاديه عادي تديها دواء وتروح البيت. تمام، ده الايه؟ الانترودكشن. تمام. قال لك بعد كده قال لك لازم وانت بتعمل اوسكالتيشن يكون الحاجه منظمه، سيستماتيك فاشن. تمام، يعني بتعمل فحص منظم، نقطه تسلم نقطه، نقطه تسلم نقطه، مش بعشوائيه او بنسيب حتت. تمام. ولازم قال لك تدي اتنشن، تدي اهتمام. تمام، بالبوتنشال بروبلم، بمشاكل المريض، خاصه بالبيشنت هيستوري. يعني لو المريض قال لك انا قبل كده بطني وجعني بسبب كذا، او عملت عمليه في بطن كذا، لازم تاخد البيشنت هيستوري دياتي وتعمل بيها وتشوفي وتربط المشكله اللي جات له بالهيستوري دي، لعل وعسى يكون ليه علاقه بيها. تمام. قال لك بعد كده قبل الفحص، هنيجي بقى للكلام اللي هو كده قبل الفحص. تمام، لازم تشوف لو في اي لاند مارك موجود على الجسم، زي ما قلت لك، عامل اي عمليات، اي ندبات، اي حاجه من هذا القبيل، اخد بالي منها. واشوف التشريح بتاع البطن، لعله عسى يكون في حته عاليه شويه، يكون فيها مالجنانس او اي حاجه. واشوف كمان شكل الاورجانز توبوجرافي. تمام. جاء بعد كده قال لك الابدومينال اكزام. تمام، الابدومينال اكزام ده انا عشان افحص البطن بكشف منطقه من فين لفين، بكشف من فوق سوبيريورلي من الزيفويد والكوستال مارجن لحد تحت سيمفيسيس بيوبس. تمام، اللي هو يعتبر من عند تحت القفص الصدر كده. تمام، اخر حته فيه لحد السيمفيسيس بيوبس اللي هي فوق العانه انفيريورلي. تمام، دي الحته اللي بكشفها وببدا افحص فيها. تمام. عايزين بقى نشخص. تمام، احنا عايزين نشخص. قال لك بكل بساطه احنا بنشخص باربع حتت. تمام، هنعمل خطين كده. تمام، وبنقسم لاربع حتت زي ما انت شايف قدامك. قالك احنا بنوصف كيف. قالك الابدومن بيتقسم لاربع ترباع. تمام، هنا رايت ابر، هنا رايت ابر، رايت لور، ليفت ابر، ليفت لور، وشغال وانت ماشي. تمام، ودي زي ما انت شايف قدامك. تمام، ده الاربع حتت. تمام، ده الاربع حتت. وزي ما قلت لك ده برضو بيترسم بسبب خطين كده بنرسمهم وهميين، واحد فيرتيكال وواحد ساجيتال، ونشتغل. طيب في تقسيمه ثانيه؟ في تقسيمه ثانيه، هي التقسيمه اللي احنا قلناها في الانسبكشن، اللي هي التسع مناطق. ودي فيها اربع خطوط. تمام، اللي هو زي اكس هو يا شباب كده وكده. ودي بتديك 9 مناطق. تمام، 9 مناطق، ودي كتبهم لك هنا. جاي لك بعد كده عايزك تتذكر بكل بساطه هنا، تتذكر اعضاء كل حته. تمام، اعضاء كل حته من المناطق دياتي، وتشوف كل الكلام ده. تمام، يهمني خالص حوار الخطوط اللي عندي. اولا عندي ابر هوريزونتال ولور برضه ده هوريزونتال، ده الاثنين الافقي، دول الاثنين الافقي كده، وده اللي فوق وده اللي تحت. تمام، والاثنين الساجيتال اهماتي، الساجيتال دول مريحين بالهم ميد انجوينال بوينت وميد كلافيكولار بوينت. تمام، من الميد انجوينال بوينت تمام للميد كلافيكولار بوينت. لكن الابر، تمام، الابر هوريزونتال بين او اسمه سب كوستال، ده بيكون الحته اللي من تحت اللور بوينتس اللي في الكوستال مارجن، هو تحت القفص الصدري. طب اللور بلين، تمام، دي الحته اللي فوق الاريا كريست، الحته اللي فوق الحوض، الاريا كريست معناها الحوض. ده بكل بساطه الاربع خطوط اللي احنا رسمناهم مهمين، وبيحصل فيهم تقاطع. خلف علمك انترسكشن، وده التقاطع زي ما انت شايف في اللي انا وريته لك. تمام، وكمان مديك الرسمه هياتي كمان، ادي 9 مناطق يا شباب وكل حاجه فيهم. تمام. كيف نعمل بريبريشن للفحص؟
ودي بقى فيها كلام روتيني اللي احنا عدناه في كل المحاضرات اللي فاتت. تمام. بنبدا الفحص، المريض يبقى مستريح، تمام، ونايم سوباين بوزيشن، تمام، حاطط مخده تحت راسه، كمان مخده تحت الني عشان ليه تبقى متنيه شويه عشان يريح عضلات البطن، تمام. دراعاته جنبيه مش فوق راسه، مش ورا راسه عشان ما نشدش عضلات البطن، تنسى الابدومينال وول، تمام. كمان بستأذنه قبل ما افحص الابدومينال اريا، تمام. المنطقه كمان اللي بكشفها دي مهمه جدا خالص، الزيف ستيرنم لحد السيمفيسيس بيوبس، تمام. دي المنطقه اللي بكشفها علشان اكشف عليها، وبخصوص ان انا بستأذن عشان اعمل الفحص ده جالك عشان تكسب ثقه المريض، وبرضه عشان البرايفسي بتاعته، ده يعني معنى الكلام ده يعني. تمام. جه بعد كده بيقول لك اتاكد ان الاضاءه كافيه كمان اتاكد ان مفيش نويز، تمام. واطفي اي تلفزيون، وطي الصوت، واقفل الراديو او وطي صوته، تمام. كمان بيقول لك لازم بنحدد النيدز بتاعت الكونتاكت بروكوجن اللي هو اللي هي الوقايه بتاعت العدوى. يعني بكل بساطه الدكتور بيقول لك يغسل ايده، تمام. الدكتور يغسل ايده، وكمان يدفي ايده، تمام. ويدفي السماعه عشان لو السماعه ساقعه يعني هتخلي المريض يكش شويه ويشد عضله شويه، تمام. بس ده بكل بساطه اللي هو الحالات الجنرال. وكمان الدكتور يقف يمين المريض ويمشي خطوه الاكزامينيشن بتاعه، تمام. اتمنى يعني تكونوا يعني متذكرين الكلام ده، تمام. نيجي بعد كده قال لك ريمبر، نتذكر كده كم حاجه كده نتذكرهم مع بعضين. طيب بكل بساطه في الفحص، تمام، احنا بنمشي تبع الاستراكشر فاشون. يعني ايه الاستراكشر فاشون؟ يعني فحص مرتب، فحص مرتب. كمان ببدا كده بانيشال كومبريهنسيف اكزام، فحوصات مبدئيه، تمام. لو لقيت حاجه باثولوجيكال او لقيت حاجه مثلا مالجنس وكده لازم ابدا افحص بتديلز اكتر، يعني لو لقيت حاجه غريبه سبيسيفيك، تمام، ابدا افحص بتديل اكتر. جالك الحته اللي فيها الالم دي بفحصها اخر حاجه خالص، تمام. وقال لك لازم تحافظ على تتابع العمليات اللي هو احنا واخدينها في المحاضرات، انسبكشن، بالبيشن، بركشن، اوسكالتيشن. طب دي هل دي حاجه مفضله؟ لا. الحاجه المفضله البريفير ان امشي انسبكشن، بعد كده اوسكالتيشن، بعد كده بركشن وبالبيشن. انا كده بدلت ما بين البالبيشن والاوسكالتيشن، بدلت ما بينهم، تمام. طب ليه خليت البالبيشن في الاخر؟ قال لك لان البالبيشن، لما بتعمل بالبيشن الاول قبل الاوسكالتيشن انت بتاثر على البول ساوند، بتاثر على اصوات الامعاء، تمام. لذلك انا خليتها في الاخر، تمام. تعالى بعد كده جالك في الاوسكالتيشن ايه اللي حصل؟ اقول لك انا ايه اللي حصل، تمام. جالك في اصوات في الاوسكالتيشن، كم صوت هم عندك؟ اقول لك انا كم صوت. 3 اصوات، صوت امعاء ده اسمه بيرستاليسيس، صوت البلاد اسمه بلاد فلو، صوت الفريكشن رب اللي هو صوت احتكاك، تمام، صوت احتكاك. بنسمع ال3 اصوات دول. طيب انت لما تيجي تحط اوسكالتيشن تحط السماعه، تمام، انت بتحط السماعه بموازي ب3 مرات او ب3 طرق، او ب3 سايكل. ليه ب3 سايكل؟ كل سايكل بتسمع صوت معين. يعني انا مثلا هحط السماعه عشان اسمع البريستاليسيس، واحطها مره ثانيه عشان اسمع البلاد فلو، واحطها مره ثالثه عشان اسمع الفريكشن رب، وحتى ليهم ترتيب معين. قال لك انا ببدا بسمع البول ساوند اللي هو صوت الامعاء، بعد كده بسمع صوت الفازيكولار، بعد كده فاينالي في الاخر خالص بسمع صوت الفريكشن رب. وقال لك ده نادر شويه او قليل شويه، تمام. فانا بمشي على سايكلين او 3 عشان اسمع كل الاصوات دياتي، تمام. ودي الاماكن اللي بنسمع فيها، اللي هو هنا منطقه الهيباتيك، هنا منطقه السبلين، هنا منطقه الاورطه، هنا منطقه الرينال ارتري، الالياك ارتري، مش عارفين مر الارتري. كل الكلام ده اللي بنحطه وبنسمعه، تمام. ده فحص اللي اسمها دياتي اللي هي البطن والامعاء، الابدومينال اكزامينيشن، تمام. بستخدم الدايفرام غالبا، او اغلب الفحوصات بيستخدموا الديافرام بتاع السماعه اللي هي الحته العريضه، مش الحته الصغيره زي ما انت شايف في الصوره، تمام. كمان عشان اسمع لازم اسيب كده من 10 15 ثانيه السماعه عشان اسمع، تمام. وقال لك لازم وانا بسمع اشوف حده الصوت وتكرار الصوت، الفريكوانسي والبيتش بتاعته، تمام. وقال لك لو ما سمعتش استنى 3 دقائق، اقعد يعني احط السماعه كده وافضل 3 دقائق لحد لما ربنا يكرمني واسمع صوت. ولو ما سمعتش صوت امر لله، دي قعدت 3 دقائق عشان لو في حاجه تبان، تمام. قال لك كمان المفروض، قال لك في الطبيعي بنسمع صوت كل 12 ثانيه، تمام. تعالى بعد كده في بنشرح عمليه الفحص اللي احنا لسه قايلينها،
فوق بس باكثر تفصيلا شويه. قال لك انا بدفي الاستيثوسكوب، بستخدم الديافرام في فحص البول ديسيز او عشان اسمع البول ساوند. تمام، عشان اسمع البول ايه ساوند. بمشي البول، بمشي السماعه في الاربع ارباع بتاعت الجسم زي ما قلت لك اللي هم كده. تمام، بسمعهم وبركز على الفريكوانسي، التكرار والكاركتير، هي حده الصوت وتكرار الصوت. تمام تمام. قال لك لو طبعا البول ساوند هتلاقيه فاريبل، متغير، ملوش اصوات ثابته. تمام، وقال لك لو المريض ما عليهوش اعراض ومش سامع اي صوت، فهي لازم تطول شويه علشان تتاكد بالفعل ما فيش صوت. ليه؟ لان عدم وجود صوت للبول ساوند معنى كده ده بيعرضني لمشكله باراليتيك الياس، وده عندي شلل الامعاء كده، انا عندي شلل الامعاء ودي ورنينج ساين. وخلي في علمك شلل الامعاء ده بيجي بعد التخدير. وقال لك كمان لو البول ساوند ما ظهرش، تمام، ما ظهرش، استنى 3 دقائق، خليك حاطط السماعه 3 دقائق بس فين حته في الرايت لور كورنت. تمام، ليه؟ لان ده مهم، لان هو ايه دي غالبا الحته بيكون فيها صوت عالي شويه، ودي مهمه وجت في الام سي كيو، مهمه وجت فيها في الام سي كيو. تمام، قال لك بقى لو لقيت حركه زياده هايبر اكتف، فمعنى كده ان عندي ايه بول اوبستراكشن وانيشال ستيج كمان بول اوبستراكشن. لو لقيت ايه صوت زياده او حركه زياده فخلي بالي من حاجه زي كده. تمام تمام. قال لك بعد كده دي كده الاصوات اللي بنسمعها بول ساوند. نيجي بقى للاصوات الفازيكولار اللي هي ايه اللي بتاعت الشرايين. قال لك بشوف 7 مناطق عندك. قال لك ايه رايت رينال ارتري وليفت رينال ارتري، وكمان بسمع الاورطه والإلياك ارتري والفيمورال ارتري. دول بسمع الحاجات دول، بقعد السماعه عليهم 5 ثواني كده لحد لما اسمع النبض بتاعهم واقلب على اللي بعده. تمام. قال لك في حاجه اسمها اوديبل فازيكولار، هو ايه صوت اوعيه دمويه مسموع اوديبل. وقال لك ده اسمه اتمنى اكون منطقه صح، اسمه بريوتس او حاجه زي كده يعني. تمام. طب ليه؟ دي يدل على ايه توربulent فلو، يعني في اضطراب في اللارج ارتري، يعني بكل بساطه الاورطه في دم متداخل قاعد يخبط في بعضه، فعامل لك صوت اضطراب، صوت زي ما اقول لك وش سوش. تمام. دي نتيجه لما الاورطه يوسع او يضيق، او الإلياك او الرينال ارتري لما الاورطه يوسع او يضيق تلاقي الدم خبط في بعضه، مش ماشي بطريقه منتظمه، فتلاقي الدم خبط في بعضه فعامل لك صوت الوش ده، او الصوت اللي اسمه بنقول عليه صوت البريت او البريوتس او الحاله ديات. تمام. قال لك احنا بننتج الصوت ده، تمام، واسمه صوت وش كده، اسمه سوش، يعني انت بتسمع في السماعه صوت الوش ده. تمام. يدل جالك على الرينال ارتري ستينوزس او الاورتيك انيوريزم او الفيمورال ارتري ستينوزس او الإلياك ارتري، يعني حاجه ضاقت فالدم خبط في بعضه فعمل لك صوت البريود ده. تمام. قال لك ممكن اسمع طبيعي في 24% من الناس ممكن يسمعوا طبيعي، طبيعي. قال لك طب ممكن تسمع حاجه اسمها سيستوليك دايستوليك بريود فوق الرينال ارتري. قال لك ممكن تسمع سيستوليك ودايستوليك فوق الرينال ارتري، ولو معاه هايبر تنشن عالي، ضغط عالي، فكده في مشكله في الرينال فازيكولار ديسيز، يعني في مشكله في الاوعيه الدمويه بتاعه الكليه، اللي سمعت سيستوليك دايستول فوق الرينال ارتري. تمام. ومعاها هايبر تنشن ضغط عالي. تمام. فدي مشكله رينال فاسكولار ديسيز. تمام. ننقل بعد كده للفراكشر راب. تمام. والفراكشر راب صوت احتكاك فوق الليفر هيعمل لك بيري هيباتايتس، معناها التهابات في الهيباتايتس. طيب لو سمعت احتكاك فوق الاسبلين يعمل لي بيري سبلينايتس، معناها التهابات في الاسبلين. تمام. ونسمعها بالحته الصغيره بتاعت السماعه. تمام. لو سمعت احتكاك بس في البريتونيال سيرفيس، اللي هو في البطن او كده، دي ممكن تدل على انفكشن او تيومر او انفراكت. تمام. دي مهمه جدا. قال لك لو سمعت سيستوليك مرمر في الليفر، تمام، فدي يدل على الكحوليك هيباتيتس او كارسينوما هيباتوسيلولار كارسينوما اتش سي سي. ده مهم جدا وجاي في الام سي كيو. تمام. لو سمعت سيستوليك مرمر للليفر، تمام، فدي يدل على الكحوليك هيباتيتس او اسبابه الكحوليك هيباتيتس وهيباتوسيلولار كارسينوما. تمام. قال لك لو سمعت حاجه اسمها فينس هاب، تمام، والفينس هاب ده بيكون صوت مستمر. تمام. موقعه فين؟ ودي جت ام سي كيو. قال لك ما بين الزيفستيرنا والامبلايكس، وده مهم جدا ويدل على البورتال هايبرتنشن او الليفر سيروزس، ودي مهمه جدا. اسمها فينس هاب، ليها علاقه بالليفر، ودي ما بين الزيفستيرنا والامبلايكس، ويدل على البورتال هايبرتنشن، اسمها فينس هاب. تلاقيك تسمع في السماعه كده هب تسمع كده يعني. تمام. كمان لو عندك مشكله في الابيجاستريم، وده فم المعده، واسمه
سكشن سبلاش، ودي يدل على البايلوريك ستينوزيس، ان البايلوريك ده جزء من المعده، وده خدناه في الجي اي تي، حصل لها ديك ستينوزيس، حصل لها ايه ستينوزيس. تمام. او ممكن كمان يحصل جاستريك اوبستراكشن كمان، مش ديك بس، جاستريك اوبستراكشن. تمام. فده بكل بساطه كده. ولو المعده اتقفلت بيتراكم الفلويد جوه المعده، وممكن تلاقي المريض لو هزيته تحسه بيخشول كده، او اللي هو ايه، الميه بتلجلج جواه. تمام. ميه بتلجلج جواه. تمام. عندك الاوسكالتيشن بعد كده. الابدومينال اوسكالتيشن جاي لك ده مهم جدا. تمام. خاصه في السيمتوماتيك بيشنت، يعني بيعرفك الدنيا ماشيه كيف بكل بساطه، وبيخليك تشخص وكل الكلام ده. جاي لك لازم تاخد بالك من البيشنت هيستوري بتاعت المريض وانت بتفحص. ده مهم، وجات فيها ام سي كيو الحته دياتي، انا هعلم عليها بالمربع ده بكل بساطه. جاي لك لو ما سمعتش صوت بول ساوند، فده يدل على ايه. وجاي لك معاها الم كمان، في الم في الابدومينال بين، فده يدل على ايه، لا بيرتونايتس، ودي جت في الام سي كيو، او ليتر ستيج في الانتستينال اوبستراكشن. تمام. وقال لك ممكن يكون طبيعي انك ما تسمعش صوت بعد العمليات، زي ما قلت لك في التخدير، ما بتسمعش صوت بعد التخدير. تمام. بيكون في باراليتيك، يعني شلل في الامعاء نتيجه التخدير اللي انت واخده في بعد العمليه. تمام. فانت ما بتسمعش صوت الامعاء طبيعي بعد العمليات. تمام. لكن لو ما سمعتش صوت بول، تمام، ومعاك الم يدل على بيرتونايتس، التهاب في البطن. تمام. او الستيج متاخر في الانتستينال اوبستراكشن، وخلي بالك برضو ان هي ذكرت فوق برضو بان هي بتعمل باراليتيك الياس، ورنينج ساين على الابسنس بول. دقيقه كده مالك بس. تمام. ان ابسنس بول ساوند برضو من الورنينج ساين بتعمل لك باراليتيك الياس. لو ما لقيتش باراليتيك الياس تروح على طول على البيرتونايتس، او يعني يفضل خلينا نمشي زي ما احنا ماشيين. لو ما لقيتش صوت علم على البيرتونايتس على اساس دي موجوده في الكويز، او ليتر ستيج من الانتستينال اوبستراكشن. تمام. يعني ما تخلبطش عشان في شويه عقل هنا على فكره. ليتر ستيج من الانتستينال اوبستراكشن عشان في الهايبر اكتيف فوق، انا جاي لك ايه في الهايبر اكتيف اهواتي، هتلاقي انيشيال ستيج، هنا المراحل البدائيه من البول استراكشن، لكن المراحل المتاخره مش هتسمع صوت زي ما انت شايف قدامك. فخلي بالك من الفروقات دي عشان ما تتلخبطش. تمام. نروح للكويز. اول سؤال يا شباب بيقول لك انا ما سمعتش الصوت. تمام. بول ساوند وير ابسنت، انا ما سمعتش صوت. تمام. وبرده معاها الم، فانا قلت لك دي بيريتونايتس. تمام. بيريتونايتس او ليتر ستيج من الانتستينال اوبستراكشن، مش ايرلي ستيج، ليتر ستيج. او ممكن يحصل برده في الباراليتيك الياس. تمام. شلل في الامعاء. قال لك ايه الصوت اللي لو انا ما سمعت الصوت بقعد 3 دقائق فين الحته بالظبط، في اللور رايت كوادرانت. تمام. قال لك ما بحط الستيثوسكوب في الفيمورال ارتري. تمام. في الفيمورال ارتري وحصل استينوز، فانا بسمع بريود. تمام. طيب بحط الستيثوسكوب برضو. تمام. في الهيباتوسيلولار كارسينوما، الاتش سي سي، الكانسر بتاعها الليفر. تمام. ده بسمع فيها، قلت لك بسمع فيها سيستوليك مرمر. تمام. عندك بعد كده حصل شيكنج للمريض، بهز فيه وجواه فلويد، جوه المعده طبعا فلويد. تمام. سايد، فانا بسمع ايه، قلت لك انا بسمع سكشن سبلاش. ايه هو؟ زي ما قلت لك حصل سد في المعده، في البايلورس ستينوزس او اوبستراكشن في الجاستريك، فالميه الفلويد جوه المعده قاعد تملى، فبقيت عامل زي الجربه. لو هزينا المريض هتلاقيه عمل ايه، شخشخه كده يمين وشمال. تمام. فاسمها سكشن سبلاش. تمام. من الفينس هاب عشان ما تتلخبطش، ده بتاع الليفر لما يحصل ليفر سيرهوزز او الليفر سيروزز، او كانت حاجه ثاني بورتال هايبرتنشن. الفينس هاب زي ما قلت لك مكانه ما بين الزيفستين والامبليكس، بتحصل في البورتال هايبرتنشن لما يحصل ليفر سيروزز. وكده احنا خلصنا محاضرات الميد. ربنا معاكم يا شباب 10 بس، ربنا معاكم.